علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ دوستو، آج میں میاں بیوی کے درمیان جو ناچاقی ہو جاتی ہے جادو کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے، یا کوئی عورت شامل ہو جاتی ہے، کوئی فرد شامل ہو جاتا ہے ان کے درمیان، جس کی وجہ سے ان کے درمیان عداوت پیدا ہو جاتی ہے بجائے محبت کے، اس کے لیے یہ بہت ہی اچھا دم ہے۔ اس دم کو آپ نے تلاوت اس کی شروع کر لینی ہے۔ اپنے پاس آپ نے چینی رکھ لینی ہے، پانی رکھ لینا ہے، اس کے اوپر اس کا دم ہو جائے گا۔ جب یہ ختم ہو تو اس وقت آپ نے اس چینی پر بھی پھونک مار لینی ہے اور اس پانی پر بھی آپ نے پھونک مار لینی ہے۔ یہ آپ دونوں، اگر میاں ہے تو یہ بیوی کو پلائے اور خود بھی پیے، اگر بیوی ہے تو یہ میاں کو پلائے اور خود بھی پیے۔ یہ گرم سرد جیسے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اس کا نقصان نہیں ہے۔ بے شک چائے میں ڈالیں، قہوے میں ڈالیں، سالن میں ڈال لیں، یعنی جب سالن بنا رہے ہوں تو اس وقت جو پانی ڈالنا ہو یہ ڈال لیں، دودھ کے اندر ڈال لیں، جیسے بھی اس کو استعمال کرنا ہو، پانی کو، چینی کو، یا اور کوئی میٹھی چیز ہو، مٹھائی وغیرہ ہو، اگر شوگر وغیرہ کا مسئلہ نہ ہو تو اس پر بھی اس کو دم کر کے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت ہی جلد آپ کے حالات بدل جائیں گے اور آپ کے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ میں جو عبارت پڑھنے لگا ہوں اس میں جہاں میں نے فلاں بنت فلاں کہنا ہے، فلاں پہلا جو میں نے کہنا ہے اس جگہ پر لڑکی اور اس کی والدہ کا نام، اور آگے جو فلاں کہنا ہے وہاں پر لڑکا اور اس کی والدہ کا نام لینا ہے آپ نے، یا ذہن میں لانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو دم کر کے بچی کو پلانا شروع کر دینا ہے۔ انشاءاللہ بچی کے رشتے کا معاملہ حل ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون بحق قولك اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔
بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحقها قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ومن ترزق فلا بالنت تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بالنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم
أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجا لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنة فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين.